يلا نعمل دبس رمان. هون عندي رمان حامض مغسل ومنشى. رح بلش فرط الرمان. شوفوا أريح طريقة لتفريط الرمان. قصة بالنص، 1 2 3. شوفوا كيف نزل كل الحب بطريقة سهلة. نشيل هاي القشور الصفراء لأنه هاي القشور بتعطي طعم مر لدبس الرمان. وهلا رح أعمل كل الكمية وارجع. عصرنا كل الكمية وصفيناها منيح، وهلا رح ننزلها على النار. بعد ما عصرناها وصفيناها تركناها ساعتين، فبتترسب هي المادة، هي المادة ما بننزلها. وهلا رح نتركها على النار وبرجع لكم بس تغلي. لما غلت بنشيل هي الطبقة، وبعد ما نشيل هي الطبقة بنتركها على نار هادية. بعد 3 ساعات على النار صار هيك. في ناس بعد هي المرحلة بيحبوا يحطوه الطبق وبعدين يحطوه بالشمس، أما أنا رح كفيه على النار. بعد 3 ساعات وربع هي النتيجة النهائية. اللون والريحة يا إلهي. هاد دبس الرمان الصح بدون إضافة أي مادة. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تعملوا follow وتحطوا like وتكتبوا لي رأيكم. بحبكم كتير، bye.